Yalla نبداو. Hello, j'espère que tout le monde va bien. Alors on se retrouve pour une nouvelle vidéo. غادا تكون une story time. اللي ما كيعرف سي كو لو كونسيبت ديال une story time انا نشرحه لكم. كتعاود واحد ليكسبيريونس ولا واحد الحاجه وقعت لك بارابور شي حاجه عشتيها في الحياه ديالك تقدر تنفع بها الناس واحد اخرين، سواء ان كونساي في الاخر كتعطي، سواء كتعطي طون افي، سواء كتعطي شي حاجه. كيف ما كتقراو في لو تيتر انا غادي نعاود لكم على mon expérience avec le salon Zen. Je pense que c'est un salon اللي معروف في الرباط، راه كلشي كيعرفوا داكشي باسكو ديجا راه كيمشيو ليه بزاف ديال لي زانفلونسور فريمون كبار وعندهم بزاف ديال لي زابوني وداكشي. اي انا غنعاود لكم شنو هي ليكسبيريونس اللي وقعت ليا تما. غنعطيكم مون افي بيرسونيل، مون بروبر افي concernant la coloration ديال الشعر. Donc voilà, j'espère que la vidéo تعجبكم. إلا عجبكم le contenu de la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner, de partager avec vos amis, تكليكيو على لا كلوش، تكومونتيو واللي بغيتو ديروه، المهم راكم عارفين شنو غاسي دار. et je vous laisse avec la suite. alors واحد النهار بيا ما عليا زغبني الله، قلت زغبني الله، قلت نو شنو غديري؟ طلع لك راسك في راسك، اجي تو شانج ان بو. سورتو انا فواحد الوقيته كانت خرجت لا مود ديال البنات صابغين شعرهم بالزعار وداكشي زويون ومئنتكين وداكشي. قلت بوركوا با تنتي تصبغي شعرك بالزعار. اصلا جيتي برونزي في ديك الوقيته، اون ايتي ان جوان، جيتي برونزي وكان كيجيني انا بلي لي بيرسون اللي كيكونوا برونزي، البنات كيكونوا برونزي كيجي معاهم الشعر زعر كيزيد يزينهم. قلت بوركوا با، شجعتني تختي باسكو اختي كان ديجا صبغاتو بالزعر، عجبني فيها. قلت صافي انا وياها غنوليو بحال بحال، غنديرو الزعر بجوجنا وداكشي. دونك مشيت انا وياها، هي باش تعاودو انا باش نديرو لا بروميير فوا. صافي اتفقت انا واختي على الفكره، قررت انني نصبغت انا شعري. سا بري دو طون الحقيقه باش ناخذ هذا القرار، ولكن ان فان دو كونط بوركوا با، ياك عندنا حياه وحده ما غاديش نموتو، شنو كاع غيوقع كاع، انا ما كنتش عارفه شنو غيوقع. دونك مشيت ما عليا ما بيا، مشيت كنقلب على ان صالون. بيان سور انا بالنسبه ليا شعري الي تري فونسي باش ندوز لديك لا كولور اللي كنت باغا، ماشي اي صالون يقدر يديرها ليا. دوكو سي نورمال انك كتمشي كتقلبي على ان صالون زوين اللي عنده اون بون ريبوتاسيون، اللي هادي بلا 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 باش شعرك ما تخرجيش عليه. داكشي اللي درت، بقيت كنقلب وداكشي، لقيت لو صالون زين. هذا هو لو صالون اون كيسيون. المهم ما عليناش، سمعت عليه هضره مزيانه، شفت لي ريفيوز ديال الناس شنو كيقولوا عليه وداكشي. انا عجبني الحال، اصلا كندوز من ديما من حدا باسكو كنت كنقرا في حي الرياض، دونك كيبان ليا تما وداكشي. كاين في اكدال وكاين في حي الرياض، المهم يمكن كاين 3. ايوا صافي خديت جي بري ان رونديفو انا واختي، مشينا ما علينا ما بينا، فرحانه ناشطه ما عارفه شنو كيتسناني. صافي دخلت، شدتني انا واحد البنت، واختي شداتها بنت وحده اخرى، دونك ما خدمت لناش لا ميم بيرسون. جات عندي انا ديك لا بيرسون، وريتها لا فوتو ديال لا كولور اللي بغيت. قالت لي سي با بوسيبل نديروها لك باسكو ديجا شعرك كنتي صابغه شحال هادي بلا كاجو. قلت لها وي. قالت لي ما غتخرجلكش لا كولور اللي بغيتي باسكو غيخرج لك لا كولور، حيت لا كولور تقدر تخرج لك اورانج على ود شعرك فيه الحمر، فيه دي غوفليت الحمر، واخا صافي لونطون ما كنتش قصتو. قلت لها اوكي. دونك وريني اون كولور اللي تقدر تخرج لي في شعري ولكن تكون ان بو قريبه لهذه اللي اختاريت. وراتني واحد لا كولور، قلت لها سيري على الله سي با غاف. صافي انا كنت مقرره انني ندير الزعر، غنديرو ما نخرج من داك الصالون تنخرج زعر. صافي داكشي اللي كان. مشيت بدات كتصايب ليا، قالت لي اول حاجه ما يمكن لياش نخلي لك شعرك بحال هكا ونصبغوا لك، خاصني نديكولوري لك الشعره. حنا كنعرفوا كاملين باللي ملي كدير لا ديكولوراسيون شعرك ديجا كياكل الدق. هادي اول حاجه. وانا شعري اصلا كان شويه مضرور بارابور لشحال هادي باسكو كنت نصبغو، واخا صافي لونطون ما صبغتوش ولكن كان مضرور، كان ديجا واكل العصا حيت كنت صبغتو با مال دو فوا بلا كاجو. دونك عاد قالت لي غندير لها ديكولوراسيون. انا قلت لها سيري الله انا ما كنعرفش. قالت لي انا خاصني نديكولوري لك شعري. قلت لها اختي ديكولوري شعري مهم نخرج زعرا، هادشي اللي كان كيهمني. ديكولورات لي شعري، خلات لي لا ديكولوراسيون 70 عام في شعري. المهم قلت انا ما كنعرفش، خليتها بحال هكاك. اختي اون ميم طون راها كتصايب شعرها، كيبان لي بلي داكشي ديالها غادي مزيان. ديك البنت اللي شدها مقابلاها حاضيه لها شعرها، حاضيه لها هادي، كتشوف ليها واش كلشي مزيان اكسيتيرا. انا ديك لا بيرسون ما عطينيش وقت كاع، ما حملاتنيش ولا ما عرفت شنو، ما عطيانيش وقت. ابان كتجي كدير داكشي اللي عليها وكتمشي وكتخليني جالسه. المهم حنا اون دوموند با اسكو ال فين مو بارلي، زعما جو مون فو، مي غير الخدمه تكون هي هذيك. ما عليناش، بقيت جالسه. ديروا في عقلكم باللي انني انا واختي بدينا قد
دونك نورمالمون خاصنا نساليو قد ولا انا قبل، حيت انا شعري كان فريمون قصيور على اختي شعرها كان طويل، دونك راه لوجيكمون راه غيحتاج بلوس دو خدمه كو شعري انا. سي با غاف. المهم جات غسلت لي شعري بلا ديكولوراسيون، جات باش تصبغ لي شعري، صبغات لي شعري وداكشي، خلاتني جالسه، قالت لي واحد 45 مينوت بحال هكا وانا جايه عندك. انا حسبت 45 مينوت، بقيت جالسه وكتبان لي البنت اللي كتخدم ليا كتغوت في التليفون وكتخرج من الصالون وكتعاود تدخل وكيعاود يصوني لها التليفون وكتعاود تخرج. المهم اللي فهمت بلي انها مدابزه مع شي واحد في التليفون. ديجا اونتر بارونتيز سي با بروفيسيونيل انك قدام لي كليون كتهزي التليفون وتبقاي تغوتي في وسط الصالون وتخرجي. المهم حنا كنسمعوا الغوات، ما عليناش. في واحد الوقيته دخلت لواحد لاصال في داك لو صالون وسدات عليها وحنا كنسمعوا، فريمون كنسمعوا الغوات، حيت راه ماشي كنت انا قدام الباب، راه كنت بعيد على الباب وكنسمع الغوات. كنشوف ساعه دازت، ساعه ونص دازت، او واش الصباغه كتبقى في الشعر ساعه ونص؟ راه سي با نورمال. وهي كتقول لي بفما، قالت لي بفما 45 مينوت وانا نجي عندك، حيت انا كنسول ملي كنمشي للصالون ولا شي حاجه كنبقى نسول شحال خاص هادي تبقى، شحال هادي خاصها تبقى، شنو هي لا بروشين ايتاب وهذا. دونك بقيت كنشوف كنقول او سي با نورمال. وديك الساعه كنت جيتي انكور ان بو بلو جون كو دابا، كانت عندي ديك 17 طون ولا يمكن 18 طون ماشي 17 طون، كانت عندي 18 طون. ولكن جافي با ديك نمشي ونسولها ونقول لها اي مادموزيل راه خاصك تحيدي ليا هادشي، فهمتي. كنت كنحشم شي شويه، دوكو كنت كنقول انا ما كنعرفش في هادشي. الفو با جيني لا بيرسون ملي كتكون كتخدم، ماشي انا اللي غنبدا نمشي نفهم عليها، هي راه عارفه راسها اش كدير. شويه كيجي عندي واحد السيد كيقول لي بحال هكا، ويلي انت واش من قبيله وانت دايره لك الصباغه في شعرك؟ وهذا السيد راه خدام معاهم. قلت ليه وي، على سي كول بروبليم؟ قال لي ناري راه خاصك تمشي تحيد لك داكشي قبل ما يتحرق لك شعرك. انا مع قال لي هادشي مع صافي كنقول ناري مشيت فيها. داك لو بريسونتيمون اللي كان عندي ها هو اي سي افيري كو سي فري. مع داز من قدامي قلت لها عافاك خاصك تحيدي لي هادشي. جات عندي وشنو سمعتو مشى عندها وقال لها سيري حيدي البنت داكشي من شعرها، راه غتحرقي، راه غتخرجي لها على شعرها. سمعتو بحال هكا قال لها بودنيه. جات عندي انا درت راسي ما سمعت والو، وانا نقول لها واش بوغ توا سي نورمال ان شعري فيه هذه ساعه ونص ولا اكثر هو فيه الصباغه الوغ كنتي قلتي لي 45 مينوت؟ قالت لي لا راه سي با غرا، سي جوست كو انا راه بالعاني خليت لك 1 اور دمي كوم سا تشد فيك الصباغه انكور بلوس فو كنتي دايره لاكاجو قبل. قلت انا سمعت السيد شنو قال لها، مي اوكي الا كانت هي كتقول بحال هكا اوكي، حيت ما عندك ما تقولي سي با طون دومين، تو نو سي ريان دو تو، ما عارفاش واش داكشي اللي كتقول فيه هي هذيك ولا ماشي هو هذاك. دونك خليتها هي هكا، ما عليناش. اونتر طون انا كتبان لي اختي انا جالسه هي بدات كتحيد لي في ديك الصباغه وداكشي. انا كتبان لي اختي بلي وصلات ليطاب ديال لو بروشينغ، وقبل من ليطاب ديال لو بروشينغ لا ميف دارت ليها، لا ميف اللي كانت مكلفه بختي دارت ليها واحد لي سوان شعرها، دارت ليها واحد لو شامبوان. المهم راه كنعرفوا ملي كتصبغ بالزعر كيدير لك واحد لو شامبوان بلو كوم سا كتبقى لك لا كولور زوينه، واحد لي كريم لشعرها. المهم صايبات لها فريمون كتبان لك دارت لها بزاف ديال لي زيتاب. انا كنقول زعما بدينا انا وياها قد وشعر اختي اكثر مني اون بلوس كثير عليا وعاد طويل عليا وانا باقا جالسه هنايا. المهم ماشي مشكل، قلت المهم لو ريزولطا. انا ديما كنقول جو مون فو دو لا تكنيك و دو داكشي اللي كيديروا، المهم انا نلقى لو ريزولطا اللي كنت باغا. صافي هي هذيك مشات غسلت لي شعري، غسلت لي بان شامبوان فريمون عادي ماشي داك لو شامبوان بلو داكشي. صايبات لي شعري، قطعت لي واحد شي شويه دي بوينت بانوا لها بلي شوطات ليا لتحت ديال شعري، قطعت لي قالت لي نقطع لك شويه لي بوينت راه كادو د لا ميزون. كادو د لا ميزون اوكي، انا جو بران تو كادو د لا ميزون، كادو ماشي د لا ميزون طون كو سي ان كادو جو لو بران. صافي قلت لها اوكي، واخا الحقيقه لا كولور ما خرجت ليش كيف ما انا كنت باغاها، ولكن ماشي مشكل باسكو انا سي نورمال كنت صابغه شعري بالحمر، راه صعيب انك تخرج داك اللون اللي بغيتي. ايوا المصيبه وقتاش غتبان ليا 2 سيمين ابري الصباغه. انا كنت كنحس بشعري باللي كان مضرور شي شويه، مي جو مو سوي ديت كو سي نورمال راه الصباغه زعما شنو بغيتي، انا شعرك يكون مانيفيك ومصبوغ باللون اللي بغيتي وما يتضررش، راه سي با نورمال. اون بليس دو سا جي ديكولوري مي شوفو وعاد صبغتهم. دونك قلت مع راسي نورمال، مي سيتي با نورمال داكشي.
انا كنت كنقنع راسي بلي راسي نورمال، كان كيطيح ليا واحد الكتل ديال الشعر راه انكرويابل قد هكا فريمون ما كنزيدش فيه. راه ملي كنت كنهبط يدي على شعري بحال هكا كان كيهبط ليا الشعر بزاف كيطيح بحال هكا فريمون بحال هكا. وسورتو من اللور واحد النهار كنت جالسه هنا في الدار وهي تجي عندي ما كوزين كانت واقفه مورايا وتقول لي نور راه شعرك راه سي اون كاتاستروف من اللور راه سي با نورمال. قلت لها كومون سا سي با نورمال؟ قلت لها عافاك صوري ليا زعما اللور نشوف شنو هادشي اللي كتهضري عليه، حيت انا بالنسبه لي شعري كيطيح ولكن باش تقول لي سي با نورمال راه معناتها صافي شافت اون كاتاستروف اللور. غتصور ليا غنلقى بلي هنا الجناب طوالين ولكن اللور هنا قرع فريمون بحال غنقول لكم هنايا داير بحال هكا هنا داير بحال هكا فريمون قصيور لهاد الدرجه ياك، وهنايا طوال بحال هكا. اللور قرع لدرجه ان القرفاده ديالي ولات كتبان. عرفتي شنو؟ تخلعت فريمون تخلعت وندمت علاش حطيت رجلي في داك الصالون. انو زعما لا فيريتي ماشي اول مره غنمشي لان صالون، ماشي اول مره غنصبغ شعري، ماشي اول مره غنصبغ شعري بعدا بالزعر باسكو ديجا كنت صبغتو ملي كنت باقا صغيره اي ما وقعليش هادشي. اي جو سي تري بيان كو سيتي با نورمال داكشي اللي وقع في داك لو صالون، مي جو مو ديزي كو فهمتي راه هما كيعرفوا شغلهم ما نعرف، فهمتي ديما كتبقى عندك ديك ما نعرف راه هي كتعرف شغلها. ولكن راه فريمون خرجت لي على شعري تكال من الوسط فريمون تكال لدرجه ان فريمون صحابي كانوا كيعيطوا عليا القرعه، والله حتى كانوا كيعيطوا لي القرعه اي لي بيرسون اللي كانوا كيقولوها ils vont se reconnaître باسكو كانوا ديما كيحرشوا بيا بهاد الكلمه. ولكن او فور ا ميزور انا ولا عندي بحال ان كومبلكس ديال شعري، ماشي بارابور لميزامي اللي كانوا كيضحكوا بهادشي باسكو سيتي فري زعما كيقولوها راه ما كانوش كيكذبوا سيتي فري. ولكن راه ملي تشوف ان شعرك كيطيح بواحد الكتل راه سي انكرويابل، ما بقاش عندك الشعر من اللور. دوماج ما بقاوش عندي تصاور ديال شعري كيفاش كان من اللور. الا لقيت دي فوتو ديال شعري المهم مهلوك واكل الدق وداكشي ملي بقى عندي غير جوج زغبات غنحطها لكم كيلكو باغ هنايا. ولكن راه ميمكنش راه ما كانش عندي شعر، بديت كنقطع شعري فريمون. ايماجينا شعري كان عندي حتى لهنا وانا ديك الساعه جو مو تروفي با بال بالشعر قصير. دابا راه ولا كيعجبني ولكن في ديك الوقيته اصلا عندك جوج زغبات واللون خايب و tu n'as pas d'autre choix ما غاديش تمشي تصبغي باسكو غادي تهلكيه وشعرك قصر حتى لهنا. اون كاتاستروف. عرفتي جي ديفلوبي ان كومبلكس بارابور لشعري ما كنتش كنقدر لا نجمعو لا نصايبو لا نطلقو لا ندير ليه حتى شي حاجه. صافي 3 ans دابا راه دابا 3 ans هادشي باش داز وانا كنعاني مع شعري لدرجه ان دابا راه شعري خفاف بزاف بارابور اللي كان. ولا شوز اللي عاونتني سي لي سوان ناتوريل. واحد لو سوان ديال جو بونس كو لا بلوبار راه كيعرفوه باسكو لا بلوبار بداو كيهضروا عليه ديرنييرمون. لو سوان ديال سميتها الفلفله، الزيت الفلفله. كنت كنقطع الثومه والفلفله وشي اعشاب وداك التخربيق وكنخلطهم مع الزيوت بزاف، لويل دو كوكو، الزيت البلديه، لويل دو ريسان وداكشي، وكنت كنشقق بهم شعري اشاك فوا قبل ما ندوش. كانت ولات عندي اون روتين ديال اشاك فوا قبل ما ندوش غنديرهم. والحاجه الثانيه اللي عاونتني عاوتاني واحد شويه انني جو ريتروف مي شوفو هو لو سوان بروتيين اللي هضرت لكم عليه في لا فيديو في لو فلوغ اللي عاد حطيت. صايتي ليكسبيريونس اللي ندماتني على النهار اللي حطيت رجلي فيه في شي صالون في حياتي. ابخي سا ما عاودت حطيت رجلي في ان صالون حتى لديرنييرمون ملي وليت كندير لي سوان بروتيين باسكو عاونوا لي شعري بزاف من انني نبقى نقيسو بداك الليسير والبروشينغ وداك التخربيق كامل. Vraiment ندمت على حياتي. و لو بروبليم سي كو tu ne peux même pas réclamer باسكو ها انت ريكلاميتي كاع، ها انت مشيتي و tu as réclamé وهضرتي مع مول الشي وقلتي لي بلي هادي دارت وما دارت ليش شعري و ان با بري لو طون دو تجلس تشوف لي شعري واش داكشي هو هذاك لدرجه انها السيد شنو قال واش غيرجعوا لك شعرك زعما سيريوزمون واش غيرجعوا لك شعرك. انا ديك الساعه ما كيهمنيش تكون بروفيسيونيل ولا ما تكونش بروفيسيونيل. جي ديسيدي اني مره اخرى ما عمري ما نعاود نحط عندك رجليا في اي حاجه ماشي غير في لا كولوراسيون سوا بروشينغ سوا كولوراسيون سوا ضفار سوا حتى شي حاجه. اون فوا جي فيكو اون اكسبيريونس خايبه معاكم ما غاديش نعاود نرجع. ولكن زعما اي الوغ ومن بعد شنو غيرجعوا لك شعرك سي با بوسيبل. كانت واحد ليكسبيريونس اللي خايبه بزاف فريمون. تعذبت بوندون 3 ans دو ما في. الحمد لله قلت لكم تعذبت بوندون 3 ans دو ما في وانا كنعاني مع شعري. عرفتي باش يكون عندك ان كومبلكس بارابور لشعرك بوغ موا تقدر تكون عندك كومبلكس بارابور جو سي با لنيفك جبهتك كرشك غلاضيتي رقاقيتي هذا،
ولكن بارابور الشعر زعما كتجيني الشعر ما يمكنلكش tu peux pas développer un complexe من غير لا كان فريمون حرش. وهادشي كليه الحلول زعما كاين الكيراتين كاين شحال من حاجه. ولكن باش تولي ما تقدر لا تطلق شعرك لا تجمعو لا دير ليه حتى شي حاجه تا باش كتصايبو كيجيك خايب فريمون خايب. ايماجين الشعر مصايبو خايب راه ما يمكنش. لو بروبليم سي كو ملي كتوقع لك اون اكسبيريونس خايبه في ان صالون ولا فشي بلاصه نامبورط ما كتبقى tu ne retiens pas le nom ديال ديك لا بيرسون اللي صايبات لك شعرك وغادي تقول لا ديك لا بيرسون انا ما نمشيش عندها. لا كتعقل على لو صالون. دابا سي ليماج ديال لو صالون كامله اللي خدات العصا ماشي لا بيرسون اللي نيتي با بروفيسيونيل. داكشي علاش بنادم اللي يجي يخدم عنده شي واحد يخدم عنده دي بيرسون كومبيتونط بروفيسيونيل عندهم لو سونس ديال لا ريسبونسابيلتي. راه شعر هذا راه ماشي تخربق زعما. بوغ مو سي ان تروك سورتو في بنت. عرفتي البنت لما كانش عندها انا بوغ مو البنت لما كانش عندها الشعر راه سي اون كاتاستروف انا بالنسبه لي. اما بزاف د البنات ما كيكونوش عندهم شعر وكيجيو زوينات. مي انا مع وجهي ومع مورفولوجي ما يكونش عندي الشعر غنحمر. فهمتي كتخرجوا على عباد الله بدون مقابل. الوغ كو سوا ديزون راه لو صالون سي ان صالون شويه دو لوكس المهم ما نقولش دو لوكس مي شويه دو لوكس. لي بري عنده شير زعما انا بور موا سي دي بري شير. تو بو فير ميو في بلاصه اخرى اي بان بري موان شير مي تو تو دي زعما نمشي لداك لو صالون على ود لا كاليتي ديالو على ود لي زافي ديال لي انفلونسور على ود هادي على ود هادي على ود هادي. ولكن باش في الاخر بلي ملي تمشي وتندم علاش مشيتي وتندم على النهار اللي حطيتي رجلك فيه زعما بور موا حشومه. خاص هاد الناس اللي كيكونوا كيخدموا لي كليون ديالهم يكونوا عارفين باللي راه داك لو كليون راه ما حدو جا الا هو دار فيك الثقه الا هو بغى يخرج بواحد لو ريزولطا بوزيتيف ماشي يجي يحط عندك شعرو ويمشي ترجعو قرع. واش انا رجعت قرعه؟ واش سي نورمال انا نرجع قرعه؟ انا بلا شعر كنخلع ويلي. دونك فوالا كانت هذه هي لا ستوري تايم ديالنا. جيسبر كو نفعت شي بنات ولا شي دراري اللي بغاو يصبغوا شعرهم. انا جو نو فو كونساي سورتو با لو صالون زين زعما جو لو دي اي جو لو رودي سي مون بروبر افي. جي تيستي جوست لا كولوراسيون عندهم جو نسي با واش داكشي الاخر كيديروا مزيان واش انا جو سوي لا سيل سبحان الله باغمي طون دوطخ اللي وقع ليا هادشي. واش ديك السيده تلاقيتها في ان جوغ اللي انا با المورال ولا مدابزه مع شي حد ما عرفت شنو في عائلتها ولا مع صحابها ولا جو سي با كو جات فيا الدقه انا باسكو جو سي كو ما عندي زهر ولكن لهاد الدرجه. مي كنامن بواحد الحاجه سي كو طون كو تو اي في طون كادر بروفيسيونيل واخا ما تو دوا ميتر لو بيرسونيل في دو كوتي. انا هادشي اللي كنامن به. انت جاي تخدمي ما جايش تبقاي تناقشي في التليفون وتنساي عباد الله ونسمع شنو قلتي وتكذبي عليا وجاي تقول لي لا راه سي نورمال انا اللي خليتك ساعه ونص. انا بعدا ساعه ونص ما عمري مشي واحد كيدير له هذيك الغاسون شعرو كيهلك شعرو وعاد كيخلي الصباغه ساعه ونص هي في الراس و اون بليس دو سا ما كاين لا سوا ولا حتى شي حاجه من بعد. دونك انا هادشي انا بعدا بيرسونيلمون جو نو كونسي با سو صالون. ابري كل يدير لي بغا. Donc voilà, وصلنا la fin de la vidéo. Je vous dis à très bientôt. Une nouvelle vidéo, Inch'Allah. Bisous.